السلام عليكم، مرحبا بكم معايا فيديو جديد. معكم بروف علاء. اليوم ان شاء الله غادي نكملوا على البارتي اللي كنا شفناها على لي بروفيزيون سور لي تيتر دو بارتيسيباسيون. غادي نركزوا اليوم على لي سيسيون د هاد لي تيتر هادو. دونك اللي باقي ما شافش الفيديو البارتي الاولى هنا غادي نخلي لكم لو لين، دونك يمكنكم ترجعوا له من الاحسن، لحقاش هنا كاينين دي ريغل اللي غادي نخدموهم انطلاقا من هاد الفيديو الاولاني اللي شفناه. دونك كيف ما قلنا بالنسبه لي تيتر ممكن يتباعوا في لو مارشي فينانسي. اذا ملي لي زونتربريز غادي يبيعوا هاد لي تيتر شنو عليهم يعملوا؟ Donc, lorsque les titres de participation font objet d'une cession, et une vente au marché financier, l'entreprise doit, elle doit enregistrer l'opération de cession effectuée par la banque. يعني حنا كنعرفوا بلي لي تيتر كيتباعوا عن طريق لا بنك. دونك في هذه الحاله ملي كنبيعوهم خصنا نسجلوا ليكريتور دو سيسيون. ثاني حاجه annuler la provision sur ces titres، يعني خصنا نعملوا لانولاسيون لي بروفيزيون اللي ديجا كنا عملناهم من قبل. كذلك de faire la sortie de ces titres du bilan par son valeur d'entrée. حنا كنعرفوا ملي كنشريو هاد لي تيتر كنسجلوهم في البيلون ديالنا في الاكتيف في كلاس 2 بالضبط. دونك ملي غادي نبيعوهم خصنا نعملوا لهم لا سورتي، يعني خصنا نحيدوهم من البيلون ديالنا، وهذا الشيء هذا كامل غادي نشوفوه في لي زيكريتور في لابليكاسيون ان شاء الله. اذا بالنسبه لي كونت utilisés dans cette partie، يعني هنايا pour l'écriture de session اول حاجه خصنا نفكروا فيها هو هذا لو كونت اللي هو البرودوي de session sur les immobilisations financières. هذا لو كونت كنعملوا فيه لو بري دو سيسيون جلوبال، يعني الثمن البيع د هاد لي تيتر كاملين اللي تباعوا ياك. لو كونت الثاني هو لي سيرفيس بانكير. اذا بالنسبه لي سيرفيس بانكير حنا كنعرفوا بلي لي تيتر كيتباعوا عن طريق لا بنك، دونك في هذه الحاله لا بنك كدي لي كوميسيون ديالها. دونك هاد لو كونت غادي يكونوا فيه لي كوميسيون اكيتي بار لا بنك. لو كونت الثالث حنا كنعرفوا بلي لي كوميسيون كتكون عليهم لا تي في ا. دونك الكونت الثالث اللي خصنا نفكروا فيه هي ايتا تي في ا ريكوبيرابل سور شارج. يعني هنا غالبا التي في ا سور لي سيرفيس بانكير كتكون عباره عن 10%. والكونت الرابع والاخير يعني هما الفلوس ديالنا اللي غادي يدخلوا لا بنك من بعد هاد لا سيسيون. اذا غادي يكون هو عباره عن فالور نت ريسو اللي هي البري دو سيسيون موان لي سيرفيس بانكير موان لا تي في ا. اذا بالنسبه لليكريتور دو سورتي، ليكريتور دو سورتي كتمتاز بدو كونت. اذا الكونت الاولاني اللي هو الفي ان ا سور لي زيموبيليزاسيون فينانسيير سي دي، والكونت الثاني لي تيتر دو بارتيسيباسيون لحقاش هنا عباره عن سورتي، يعني خصنا نحيدو هاد لي تيتر من البيلون. والبيلون حنا كنعرفوه كنسجلو لي دوني اللي فيه بالفالور دونطري. دونك هادو بجوج بهم غادي يكون المونطون ديالهم عباره عن لا فالور دونطري د هاد لي تيتر اللي تباعوا، هما هاد لي تيتر سي دي. اذا غادي ندوزو دابا لابليكاسيون نحاولوا نطبقوا فيها هادشي هذا اللي شفناه ياك. دونك غادي نخدموا لابليكاسيون على هذا الشكل. يعني عندنا دو تيتر، لو نومبر ديالهم، لا فالور دونطري، الكور د 2019 و 2020، وغادي نلاحظوا هنايا زيدنا لا بارتي دو سيسيون. يعني هنا جا عطاونا بلي بعنا هاد لي تيتر في لو 20/12/2020. دونك هنايا ملي غادي نجيو ندوزو لي زيكريتور ولا بد ما خصنا نسبقوا بالسيسيون هي الاولى، عاد ندوزو لي دوطاسيون ولي ريبريز. لحقاش الجورنال قلنا كنسجلوا فيه لي زوبيراسيون دو مانيير كرونولوجيك، يعني خصنا نحترموا الترتيب ديال التواريخ. اذا هنايا الكونتيتي اللي تباعت بالنسبه لي تيتر اكس 30، وبالنسبه لي تيتر ايغريك 50. لي تيتر اكس بعناهم ب 190 درهم، وبالنسبه لي تيتر ايغريك بعناهم ب 150 درهم. اذا هذه هي لا بارتي اللي خاصه بلا سيسيون. كوم انفورماسيون سوبليمونتير، يعني لي كوميسيون بانكير غادي يكونوا 5% من لا فالور دو لا سيسيون. باش نخدموا هذا الكالكول هذا كامل غادي نحتاجوا هذا لو طابلو. اذا لاحظتوا هذا الطابلو دو كالكول بحالو بحال اللي شفناه في لا بارتي 1 في لي بروفيزيون ياك. غير هنا الاختلاف اللي كاين انهم لي تيتر اكس و ايغريك كنزيدو نقسموهم على دو لين. بالنسبه لا بارتي اللي تباعت غنخدموها بوحده، والبارتي اللي باقا عندنا غادي نخدموها بوحده. ندوزو دابا بالنسبه للكالكول
ونشوفوا هادشي هذا كيفاش غادي نطبقوه في هاد لو طابلو. دونك غادي نبداو بلي تيتر اكس هما الاولى، عاد غادي ندوزو لي تيتر ايغريك. دونك كيف ما كتلاحظوا هذا هو لو طابلو اللي خصنا نخدمو عليه. اذا غادي نبداو لي كالكول جوستيفيكاتيف. نبداو بالنسبه لي تيتر سي دي هما الاولى. هنا كنلاحظوا في البارتي د سيسيون حنا بعنا 30 تيتر. دونك في هذه الحاله هذه غادي نمشيو لو نومبر في لا بارتي سي دي وغادي نحطوا لك النومبر اللي هو 30. اذا باش غادي نحسبوا البروفيزيون د 2019 كيف ما لاحظتوا اللي كنا شفنا في الفيديو الاول لا بارتي الاولى، حنا باش نحسبوا البروفيزيون يعني خصو يكون الكور صغير على لا فالور دونطري. وهنا اذا قارنا لا فالور دونطري مع الكور د 2019 فعلا غادي يتحقق هذا الشرط هذا. دونك غادي نجبروا حنايا الكور ديالنا د 2019 هو 180 ولا فالور دونطري هي 200. اذا غادي نطبقوا القاعده اللي هي لا فالور دونطري 200 ناقص الكور 180 مضروبه في لا كونتيتي ولا لو نومبر اللي هي 30 في هذه الحاله د لي تيتر اللي تباعوا. دونك هي 600 درهم. بالنسبه لا بروفيزيون 2020 في هذه الحاله غادي نلاحظوا باللي الكور حتى هو صغير على لا فالور دونطري، ومع ذلك ما غاديش نحسبوا لا بروفيزيون. علاش؟ لحقاش هاد لي تيتر تباعوا في 2020. بما انهم تباعوا ما عندنا علاش نسجلوا لهم لا بروفيزيون ديالهم. فوقاش حنا غادي نسجلوا لا بروفيزيون حتى يكونوا هاد لي تيتر باقي عندنا ما بعناهمش. اما اذا تباعوا لا بروفيزيون اي ايغال ا زيرو. دونك انا البروفيزيون دائما لي تيتر اللي كيتباعوا ما غاديش نخدموا لهم لا بروفيزيون ديالو. اذا بالنسبه لاجوستمون حنا قلنا باش كنحسبوا لاجوستمون كنعملوا هي لا بروفيزيون 2020 ناقص لا بروفيزيون 2019. اذا اللي هي 0 ناقص 600 درهم غادي تجينا بالموان. حنا قلنا لاجوستمون اذا جات بالموان دونك في هذه الحاله غادي تكون عندي اون ريبريز. دونك غنمشيو للطابلو غادي نسجلوا 600 درهم في الريبريز. دونك ندوزو دابا لا كونطابيليزاسيون د هاد لي تيتر اكس سي دي. دونك هنا غادي تلاحظوا باش نعملوا لي زيكريتور دي تيتر اكس سي دي يعني كوم رابيل خصنا نكونوا عارفين هاد لي دوني هادو اللي كتبتهم لكم الفوق على اليمين. خصنا نكونوا عارفين لا فالور دونطري شحال، ونكونوا عارفين كذلك البري دو سيسيون، نكونوا عارفين الكونتيتي اللي تباعت. اذا ليكريتور الاولى اللي غادي نبداو بها هي ليكريتور دو سيسيون. علاش ليكريتور دو سيسيون؟ لقاش حنا لي تيتر تباعوا في 20/12/2020 والجورنال خصو يتسجل دون مانيير كرونولوجيك. لي تيتر كيتباعوا دائما عن طريق لا بنك. اذا في الديبي غادي نبداو بلو كونت بنك اللي هو نيميرو ديالو 5141 وكنعرفوا باللي البنك كتدي لي كوميسيون اذا عملت لك ان سيرفيس. دونك هنايا غادي نسجلوهم في لي سيرفيس بنكار 6147 وكذلك لي سيرفيس بنكار كنخلصوا عليهم لا تي في ا. دونك غادي تكون ايتا تي في ا ريكوبيرابل سور شارج اللي هي 34552. هادو كاملين في الديبي. بالنسبه للكريدي كاين لو كونت اللي خاص بالسيسيون د لي تيتر دو بارتيسيباسيون بطبيعه الحال اللي هو البرودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون فينانسيير. النيميرو دو كونت ديالهم 7514. بالنسبه لي بيلي عندنا لا سيسيون دو 30 تي بي اكس. دابا بالنسبه لي مونطون اللي غادي نحطوهم في هاد لوبيراسيون هادي غادي نبداو بالبرودوي دو سيسيون. البرودوي دو سيسيون شنو هو المونطون اللي خصنا نعملو فيها؟ هي الكونتيتي سي دي مضروبه في البري دو سيسيون. حنا كنعرفوا بلي الكونتيتي اللي تباعت هي 30 وغنضربوها في البري دو سيسيون اللي هو 190. دونك هي 30 في 190 جاتنا هي 5700 درهم. المونطون الثاني اللي خصنا نعملوه هو سيرفيس بانكير. دونك باش نحسبوا لي كوميسيون يعني غادي نديو البرودوي دو سيسيون اللي حسبناه دابا اللي هو 5700 درهم غادي نضربوها في البورسونتاج لي كوميسيون اللي هي 5%. دونك 5700 5% هي 285 درهم. بالنسبه لا تي في ا ما كيبقى لنا غير هاد لي سيرفيس بانكير نضربوهم في 10% التي في ا اللي هي غادي تجينا 28.50. واللي كيبقى لنا المونطون اللي غادي يتزاد في لو كونت بانكير ديالنا غادي نعملو البرودوي دو سيسيون
moins les commissions moins la TVA اللي هي 5700 ناقص 285 ناقص 28.5. l'écriture الثانيه اللي غادي ندوزو لها دابا غادي تكون في 31/12/2020 وغادي تكون عباره عن écriture de sortie. كنا غادي يكون في الديبي لا VNA des immobilisations financières CD اللي لو كونت ديالها 6514 وفي الكريدي غادي نعملو لا سورتي د هاد لي تيتر يعني خصنا نحيدوهم من البيلون. حنا كنعرفوا لي تيتر كيكونوا في كلاس 2 دونك باش غادي نعملو لهم لانولاسيون عملنا لهم كونتر باساسيون ديالهم يعني هما كانوا في الديبي باش غادي نعملو لهم السورتي خصنا نسجلوهم في الكريدي. بالنسبه لي بيلي عندنا سورتي دو 30 تي بي اكس. لا فالور ديالو كيفاش غادي نحسبوا لهم لا فالور؟ باش غادي نحسبوا لا فالور دو سورتي خصنا لا كونتيتي سي دي مضروبه في لا فالور دونطري اللي هي 30 مضروبه في 200 باش كنا شريناهم في الاول غادي تجينا لا فالور هي 6000 درهم. 6000 درهم من بعد ما كملنا ليكريتور دو سيسيون سورتي اللي كيبقى لنا هي ديك لا بارتي د لاجوستمون اللي عندنا في الطابلو. بما ان جاتنا ريبريز دونك اللي كيبقى لينا هو غادي نمشيو في نفس لا دات وغادي نسجلوا l'écriture de reprise اللي هي في الديبي خصنا نعملوا البروفيزيون pour dépréciation des titres de participation وفي الكريدي reprise sur provision pour dépréciation des immobilisations financières. هاد l'écriture de reprise يعني غادي تكون فيها l'annulation de la provision ديك لي تيتر اللي تباعوا وحنا حسبناهم وجبرنا في لاجوستمون جات هي 600 درهم. 600 درهم هذه كانت لا بارتي د لي تيتر سي دي. دابا غادي نشوفوا لا بارتي د لي تيتر كونسيرفي يعني غادي نخدموا على نفس لي تيتر اكس غير هي غادي نركزوا دابا على لا بارتي اللي بقات لا بارتي كونسيرفي. حنا كنعرفوا باللي لي تيتر اللي كانوا عندنا في التوتال 100 بعنا منهم 30 اذا شحال غادي يبقى لي في لو ريست؟ غادي يبقى لي 70 دونك البارتي اللي كونسيرفي هي 70 وهي اللي غادي نخدموا عليها الكالكول. باش غادي نخدموا لا بروفيزيون د 2019 نطبقوا نفس البرانسيپ كنقارنوا لا فالور دونطري مع الكور وهنا غادي نجبروا باللي الكور صغير على لا فالور دونطري اذا 200 ناقص 180 غنضربوها دابا في لا كونتيتي اللي كونسيرفي اللي هي 70 غادي تجينا 1400 درهم وغادي نمشيو نحطوها في البروفيزيون د 2019. بالنسبه للبروفيزيون د 2020 غادي نحسبوها دابا لقاش البارتي اللي تباعت صافي سالينا منها بقات لا بارتي اللي كونسيرفي وهذه اذا كانت الكور ديالها صغيره على لا فالور دونطري خصنا نحسبوها. غنلاحظوا باللي الفالور دونطري 200 والكور د 2020 170 دونك غادي نطبقوا القاعده د لا بروفيزيون 200 ناقص 170 مضروبه في لو نومبر كونسيرفي اللي هو 70 جات هي 2100 درهم. غادي نسجلوها في الطابلو في بروفيزيون د 2020. باش غادي نخدموا لاجوستمون ديالنا لاجوستمون اللي هي البروفيزيون د 2020 اللي هي 2100 درهم غادي نقصوا منها لا بروفيزيون د 2019 اللي هي 1400 درهم جاتنا بالبلوس يعني زائد 700 درهم دونك غادي تكون هي عباره عن دوتاسيون وغادي نسجلوها في البارتي دوتاسيون اللي كاينه في الطابلو. دونك بالنسبه لا كونطابيليزاسيون د هاد لا بارتي اللي كونسيرفي هنا ما غاديش ندوزو لي زيكريتور دو سيسيون لحقاش هاد 70 تيتر اللي بقات ما تباعتش باقا عندنا اللي خصنا نسجلو لها هي لا دوتاسيون اللي جبرنا هاد 700 درهم. اذا بالنسبه للكريتور دو دوتاسيون بحال اللي كنا شفناها في البارتي الاولى د الفيديو ما غاديش تختلف غادي ندوزوها في 31/12/2020 dotation aux provisions pour dépréciation des immobilisations financières في الديبي مع la provision pour dépréciation des titres de participation في الكريدي اللي بيله هنا غادي تكون عندنا اجوستمون على هوس لحقاش غنلاحظوا بلي لا بروفيزيون تزادت من بين 2019 و 2020 والمونطون اللي جبرناه في هاد لا دوتاسيون هي 700 درهم. 700 درهم دونك هذا كان بالنسبه لي تيتر اكس. ندوزو دابا لي تيتر ايغريك. بالنسبه لي تيتر ايغريك عاود غادي نخدموا لهم لا بارتي الطابلو ديالهم وغادي نبداو كذلك بالبارتي سي دي.
حنا هنايا عندنا الكونتيتي اللي تباعت بالنسبه لتيتر ايكغيك هي 50. دونك غادي نمشيو لو نومبر في لو طابلو في البارتي سي دي وغادي نعملو 50 تيتر. باش غادي نحسبوا لا بروفيزيون د 2019 غنطبقوا نفس البرانسيپ، يعني غادي نحسبوا البروفيزيون مقارنه مع الفالور دونطري والكور د 2019. انا كنلاحظوا باللي الفالور دونطري والكور د 2019 متساويين، دونك هنايا لا بروفيزيون غادي تكون مباشره زيرو. علاش؟ لحقاش الكور كيساوي الفالور دونطري، دونك با دو بروفيزيون. بالنسبه للبروفيزيون 2020 هنا كنلاحظوا واخا الكور صغير على لا فالور دونطري، قلنا في التيتر اللي كيتباعوا البروفيزيون دائما غادي تكون هي زيرو. علاش؟ لحقاش هاد لي تيتر تباعوا ما بقاوش عندي في لونتربريز. بالنسبه لاجوستمون كذلك هنا ما كاينه لا بروفيزيون د 2019 ولا البروفيزيون د 2020، دونك في هذه الحاله لاجوستمون غادي يكون حتى هو زيرو. دونك بالنسبه لهاد لي تيتر ايغريك لا كونطابيليزاسيون ديالو في الراي ديالكم شنو غادي يكون؟ واش غادي نسجلوا سيسيون ولا لا؟ خصنا نسجلوا لا سيسيون ولا بد. علاش؟ لحقاش لي تيتر تباعوا في هذه الحاله خصنا ولا بد نسجلوا لهم لي زيكريتور دو سيسيون. بالنسبه لي زيكريتور دو سيسيون دي تيتر ايغريك شنو غادي نجيو نعملو؟ كذلك هنا على لي من الفوق اذا لاحظتوا خليت لا فالور دونطري باش تعرفوها شحال، البري دو سيسيون والكونتيتي سي دي. غادي نبداو بلا دات دو سيسيون اللي هي 20/12 د 2020. كيف ما قلنا ليكريتور د سيسيون ما غاديش تختلف، اذا باش بيعنا حنا لي تيتر كنبيعوهم عن طريق لا بنك خصنا نخلصوا عليهم دي كوميسيون، وهاد لا كوميسيون عليها لا تي في ا، والكونت اللي خصنا نعملوه في الكريدي خاص بلا سيسيون دي تيتر دو بارتيسيباسيون هي البرودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون فينانسيير. هذه هي l'écriture de session. Donc غادي نبداو بالبرودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون فينانسيير. خصنا الكونتيتي سي دي مضروبه في البري دو سيسيون. الكونتيتي سي دي هي 50 مضروبه في 150 اللي هي البري دو سيسيون، جات هي 7500 درهم. غادي ندوزو لي سيرفيس بانكير. باش غادي نحسبوا لي سيرفيس بانكير، هاد 7500 درهم د البرودوي دو سيسيون غادي نضربوها في 5%، دونك غادي تجينا هي 375 درهم. باش نحسبوا لا تي في ا سور هاد لي كوميسيون، عاود هاد 375 نضربوها في 10%، جات هي 37.5. والمونطون اللي غادي تزاد لنا في لا بنك اللي هو باش نحسبوه خصنا برودوي دو سيسيون نقصوا منهم لي كوميسيون ونقصوا منهم لا تي في ا اللي هي 7500 ناقص 375 ناقص 37.5 اللي هي 7087.5. بالنسبه للإكريتور دو سورتي في 31/12/2020 عاود ليكريتور دو سورتي ما غاديش تختلف. VNA des immobilisations financières CD مع les titres de participation. هذه هي l'écriture de sortie. La valeur ديالها غادي تكون عبارة عن لا quantité CD مضروبة في الفالور دونطري اللي هي 50 مضروبة في 120، غادي تجينا 6000 درهم. 6000 درهم. بالنسبة لي تيتر كونسيرفي، أول حاجة خصنا نستنتجو لو نومبر اللي غادي يكون فيهم. ياك حنا عندنا لو نومبر توتال د لي تيتر إيكغيك هو 150 وبعنا منهم 50، دونك غادي يبقى لنا 100 تيتر. ياك غادي نمشيو لا بارتي د لي تيتر كونسيرفي في لو نومبر وغادي نحطو لا بارتي اللي بقات اللي هي 100. دونك باش غادي نجيو نحسبو دابا لا بروفيزيون د 2019 ديالهم، غادي نقارنو الكور مع لا فالور دونطري. هنا كنلاحظوا بلي الكور د 2019 والفالور دونطري متساويين، دونك لا بروفيزيون اوتوماتيكمون غادي تجينا زيرو. بالنسبه لا بروفيزيون د 2020 يعني غادي نقارن لا فالور دونطري مع الكور د 2020، وكنلاحظوا هنا بلي الكور ناقص على لا فالور دونطري. ياك دونك غادي نطبقوا القاعده د لا بروفيزيون اللي هي 120 ناقص 100 مضروبه في لو نومبر كونسيرفي اللي هو 100، جاتنا 2000 درهم. هذه هي اللي غادي نحطوها في الطابلو في البروفيزيون د 2020.
اذا اللي كيبقى لنا هو لاجوستمون. باش غادي نخدموا لاجوستمون غادي نعملوا البروفيزيون 2020 ناقص البروفيزيون 2019 اللي هي 2000 ناقص 0 غادي تجينا زائد 2000 درهم واللي هي عبارة عن دوتاسيون. إذا بالنسبة للإكريتور دوتاسيون دو لا تيتر إيكغيك كونسيرفي بطبيعة الحال غادي نشوفوها غادي تدوز على هذا الشكل التالي 31/12/2020. في الديبي غادي نسجلو لا دوتاسيون أو بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي إيموبيليزاسيون فينونسيير، وفي الكريدي لا بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تيتر دو بارتيسيباسيون. دونك هادو غادي نسجلو لهم المونطون ديالهم اللي جبرناه في الدوتاسيون جاتنا 2000 درهم 2000 درهم. وفي الليبيلي بما انها اول مره غادي نعملو البروفيزيون في 2020 دونك غادي تكون عندنا لا كرياسيون دو لا بروفيزيون دي تي بي اي كونسيرفي. دونك pour calculer le résultat de session خصنا نطبقوا هاد القاعده هذه. الريزولتا دو سيسيون هي البري دو سيسيون ناقص البري داشا مضروبه في لو نومبر سي دي. اذا باش غادي نجيو نحسبوا الريزولتا دو سيسيون بالنسبه لي تيتر اكس كنشوفوا البري دو سيسيون اللي هو 190 ناقص البري داشا اللي هي 200 وكنضربوهم في الكونتيتي اللي تباعت اللي هي 30 غادي تجينا ناقص 300 درهم. وبما انها بالموان غادي تعتبر une moins value donc غادي تكون عندي une perte. بالنسبة لي تيتر Y الريزولتا دو سيسيون ديالو معاود هي 150 اللي هي البري دو سيسيون ناقص 120 درهم اللي هي الفالور دونطري مضروبة في الكونتيتي اللي بعناها 50 جات زائد 1500 درهم دونك غادي تعتبر بلو فالو دونك ان بينيفيس بالنسبة لونتربريز. دونك باش نكملوا الفيديو خليت لكم هذا ليكزارسيس هذا غادي نشوفوا فيه داكشي اللي كان في البارتي الاولى وفي البارتي الثانيه. نتمنى انكم تخدموه. اللي عنده شي تساؤل ولا شي حاجه باقا ما مفهوماش انا خليت لكم في الديسكريبسيون لو لين بالنسبه للفيسبوك ديالي ولا انستغرام. شكرا جزيلا على المتابعه. ابونيفو وبارطاجيو هذا الفيديو مع اصحابكم باش حتى هما يستافدوا وان شاء الله تسناو دي فيديو جداد غادي يكونوا عاود فيهم لي بارتي اخرين. شكرا ومع السلامه.